واش الاخوان، الدراري، البنات، نتمنى تكون اموركم مزيان. بالنسبة للعيبة ديال البارح اللي ما خديتش في مونيغرام، خديتها دابا نتوما، خديتها في وفا كاش. الدراري، donc ما بقى والو الفيديو. اليوم ما كانت عندي واحد اللقطة نصورها، donc بقاو شي لعيبات في المونتاج غادي نزربوا عليهم بطبيعة الحال. Donc صافي، الفيديو قريب ان شاء الله غادي يتبارطاجا في يوتيوب. الناس اللي مازال ما شاركوش في ال giveaway ديال الفيديو الفايت اللي فيه 5000 دولار يعاود يشاركوا. اللي déjà شارك بلا ما يعاود يشارك، حيت كتعتبر غير spam. كاين اللي كيعاود بزاف ديال الكومونتيرات وهذا راه ما استفدنا حتى شي حاجة من داكشي، donc بلا ما تعاود الكومونتيرات وهذا. وهادشي اللي كاين الدراري. كيف كتعرفوا، انا مثلا بارطاجي بزاف ديال les vidéos، تقريبا راه عام دابا يلاه بارطاجي شي اربعة les vidéos ولا ثلاثه، donc كنبارطاجي شي حاجة اللي باين ليا فيها الدراري يدخلوا منها الفلوس، داكشي علاش كنبارطاجي. اما باش نبقى نبارطاجي كل فيديو في كل سيمانه وهذا، وفيديو والو خاوي ما فيه والو، ما كاينلاش. donc حتى كنجرب ليكم، حتى كنجرب الحاجة وكنشوف فيها الفلوس، فيها ميمي عمر كاين، ديك الساعة كنبارطاجي معاكم، بحال كندير تجربه، فهمتي؟ ملي كنخدم شي خدمه، كنخدم شي service، كنخدم شي domaine، كنحاول نضرب فيه واحد 3 شهور، 4 شهور، وكندير عليه فيديو، حيت كنلقى بلي انه فيه واحد الفرصة ديال انه الدراري يقدروا يدخلوا فلوس، حيت راه ماشي اي واحد يدير نفس الخدمة وغادي يدخل فلوس. ضروري كاين واحد كيدير واحد المجهود اكثر من داك الاخر، داكشي علاش كيبان لك واحد كيدخل فلوس وواحد لا. واحد كيقول لك انا راه جربت كلشي وما صدقش ليا. لا، ما جربتيش الصاد، ما عطيتيش الحاجة وقتها. اي حاجة كتعطيها وقتها راه غادي تصدق كيما كانت، واخا يكون داك ال domaine مات. حنا ملي كنسمو شي domaine راه مات، راه ماشي مات ديال انه ما بقاش كتدخل منه، ما تدخل منه شي ريال، مات ديال انه ما بقيتيش كتدخل منه نفس الفلوس شحال هادي. دابا انا واحد ال domaine بديت كندخل فيه 10 K في الشهر، انا نولي ندخل 2 K، 3 K في الشهر، نقول لك راه مات. ولكن الا مشيتي خدمتي راه غادي تخدم. واش فهمتي ال concept ديال ال domaine؟ واخا تسمعوا راه مات هذا ال domaine، كيقول لك راه مات، وراه normalement بالنسبة لي انا راه مات. انا كنت كندخل فيه واحد 15 K ولا 20 K في الشهر، وليت كندخل فيه 2 K، راه بالنسبة لي انا مات. ولكن بالنسبة لواحد اخر راه يا سلام، ها يدخل هو 2 K ولا K في الشهر ولا غير 500 دولار، شكون يعطيها ليه؟ ما كاين اللي يعطيها لك. donc هاد القضية ديال هادي راه مات، هادي ما بقاش خدامه، راه ما كايناش. راه كل واحد كاين اللي خدام بزاف ديال les domaines، كيجمع من هنا 500 دولار، هنا 1000 دولار، هنا 2000، كيطلع ليه الشهر بواحد 10 K ولا 5 K ولا 4 K. donc راه ما ماتش، راه خدام مزيان. donc اي حاجة عطيها وقتها، اي حاجة خدمها وتقاتل فيها ولا ما دخلتي منها والو، عرف راسك راك باقي ما درتيش فيها داك المجهود اللي تستحق. une fois تبدا تدخل فيها وراك يلاه بديتي كتعطيها حقها. من انت ما دخلتي والو كتقول لي هادشي راه ما خدامش، وايلي راه عييت وهذا. لا، ما عييتي ما والو، هذاك راه ماشي مجهود اللي عطيتي. نجو نلقاو واحد خونا كيدير fois 10 داكشي اللي كدير انت.